وفين السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده وفي احسن الاحوال. اخوان، رجعنا لكم بفيديو جديد. اول حاجه غنطلبها منك تكبر معايا الشاشه كما ديما. عندي واحد انستغرام الا بغيتي تفرحني بالمتابعه ديالك، دخل عندي ودير لايك ودير اشتراك الا كنتي اول مره كتشوفني، واذا كنتي ديما كتشوفني وكتفرج فيا كنشكرك بزاف بزاف. اليوم غنبدا معكم سلسله جديده اللي غتعجبكم ان شاء الله، ومتاكد انها غتعجبكم بزاف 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 بزاف. الا كنتي مؤمن بطبيعه الحال ومسلم وكتبغي الديانه الاسلاميه راه غيعجبك هاد الموضوع هذا او هاد السلسله اللي غندوي على السيره ديال واحد السيد خلوق، يعني عنده اخلاق، مؤمن بربه، اول واحد يفوز او ضمن الجنه، وفاز في الدنيا قبل الاخره، فاز ايضا بثقه الناس قبل موته او بثقه الجميع قبل موته. اخوان الاخوات، هذا الشخص هذا فريد من نوعه، لا يوجد احد مثله في هذا الكون بطبيعة الحال. الإخوان الأخوات، اليوم غنبدا معكم سيرة أحمد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بصفة خاصة، وبصفة عامة هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيرة مليئة بالمعجزات، سيرة رائعة، وغنحاول نقدمها لكم بتسلسل، ما غتكونش ديريكت حيت حياة الرسول صلى الله عليه وسلم كثيرة وفيها ما يتقال، وانا غنقدمها لكم بتسلسل وبكل حدث على حدة. واول حاجة خصنا نعرفوا في هاد الحلقة هادي كيفاش كانت الولادة ديالو، والعنوان ديال هاد الحلقة هادي كيف كانت ولادة أو نشأة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. طبيعة الحال راه كانت ولادة مليئة بالمعجزات. إذا كنتي بغيتي تعرف المزيد تابع معي. كيف ما كنعرفوا سيد البشرية ولد يوم 12 ربيع الأول في عام الفيل، وهنا اختلفوا الآراء بين العلماء. كاين اللي كيقول أنه تولد بشهر بعد عام الفيل، وكاين اللي كيقول تولد بعد 40 يوم، وكاين اللي كيقول تولد بعد 50 يوم. المهم حنا غنقولوا ولد في عام الفيل كما اتفق عليه الجميع. ما كانتش ليلة عادية أو ولادة عادية، ولادة مليئة بالمعجزات، حدث تغير ملموس على وجه الأرض. فالأم ديال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم تقول: لقد علقت به أي حملت به، فما وجدت له مشقة حتى وضعته، فلما فصل مني أي خرج مني خرج معه نور أضاء له ما بين المشرق إلى المغرب، ثم وقع إلى الأرض معتمدا على يديه، ثم أخذ قبضة من التراب فقبضها ورفع رأسه إلى السماء. سبحان الله. يعني أمينة بنت وهب رضي الله عنها تقول أنها عندما حملت أو تحمل الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لم تحس بألم ولا بوجع كما النساء الأخريات. قالت لك حتى ملي بغات تولدو ما حسات بوالو، وملي خرج منها خرج معاه واحد النور أضاء لها ما بين المشرق إلى المغرب، ثم وقع إلى الأرض ساجدا. سبحان الله. صبي يسجد، وقع إلى الأرض وهو ساجد، فأخذ بيديه ترابا ورفع رأسه إلى السماء. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والرسول صلى الله عليه وآله وسلم ولد مختونا. فعن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كرامتي على الله أني ولدت مختونا ولم ير سوءتي أحد. سيد البشرية اعترف الخدمة التي قدمها الله تعالى وقال أنه لم ير سوءته أحد. النهار ديال الولادة ديال محمد صلى الله عليه وسلم وقعت بزاف ديال الأشياء والمعجزات. أول حدث وقع هو ارتج قصر كسرى وسقطت منه 14 شرفة، وطفات نار فارس ما عمرها طفات منذ 1000 عام، قرن من الزمن ما عمرها طفات حتى تولد خير البشرية عاد طفات
بفضل الله. هذا أمر فإنما يدل على القضاء على الجاهلية. وهذا النار هذه كيعبدوها الوثنيون، وسقطت عدة أصنام من الكعبة على وجهها، وهذا يدل على قدرة الله. قال لهم بارك عليكم من عبادة الأصنام، فقد أتى أشرف المرسلين الذي سينقذنا من ظلمات الجهل ويورينا النور والهدى والتقوى. ورمي واحترق الشيطان في السماء حتى الجن معه. فعن الساهلي قال إن إبليس رن 4 رنات، أي احترق 4 مرات، حين لعن وحين أهبط من الجنة وحين ولد الرسول صلى الله عليه وسلم وحين أنزلت الفاتحة. واحد الملك، ماشي الملك، الملك وقف على جبل يطل على مكة فقال دل الشيطان وبطلت الأوثان وولد الأمين. سبحان الله سبحان الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الإخوان الأخوات، صلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على من بكى شوقا لرؤيتنا نحن. صلوا على من بكى شوقا لكي يخرجنا من هذه الظلمات. الناس بدأت تعيش الخوف النفسي. الناس يبتعدون عن طريق المستقيم ويبتعدون من الله ويتبعون الشيطان وغيرها من الأمور التي سيندمون بعدها. إخوان الأخوات، كون كان الرسول صلى الله عليه وسلم، كون كاع ما نوصلوا لهذا المستوى، كنقول للناس إلا درنا واحد الاستراتيجية قالها لنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لما نجحنا في الدنيا قبل الآخرة. واللي هي الإخوان، ستلوم نفسك، غتحاسب مع راسك، غتشد الورقة وغتكتب فيها الحسنات وغتكتب فيها كذلك السيئات، وهنا غيتضح ليك الفرق. شحال من حسنة قمتي فيها في النهار، شحال من سيئة قمتي فيها في ذاك النهار، وغتشوف الفرق. إذا كانت السيئات كتر من الحسنات عقب نفسك، عقب نفسك. ففي الغد ستقوم بعمل رائع وستحاول أن تكون حسناتك أكثر من سيئاتك، وهنا سترى التغير. غيكون عندك التغير، غتكون إنسان ذي أخلاق، إنسان رائع يحب المجتمع. احنا تخربيقات مشينا مع الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رب استنعلت، سير الله ينعلو الله ينعلو الله ينعلو في النهار هذا. اخوان خصنا نرجعوا الى طريق الله. هذا الفيديو هذا سالينه، او هذه الحلقه هذه ساليناها. اخوان الاخوات، هذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو هذا كنتمنى يعجبكم. كنتمنى الا كنتي مازال ما اشتركتيش تشترك، ولا عجبك الفيديو دير لايك، ضروري لايك الاخوان، باش نكمل معكم في هذه السلسله هذه او هذه السيره هذه. غتلقاو القناه الفائزه في صندوق الوصف. كنتمنى تديروا لها جميع الشروط وتفرجوا على الاقل 2 دقائق باش ما يمشيوش ليه الاشتراكات. هذا الفيديو هذا الا عجبك بارطاجيه مع صحابك باش ياخذوا منه العبره. الله ليا في رياسكم. تشاو، ربي يعاون ربي.